السلام عليكم. Bon، عندنا كروز 2011. Bon، هذه عندها problème، عندها الهواء هنا لداخل في ال réservoir. انا واحد كي يقعد يحل ال réservoir ويحل ال bouchon يلقى الهواء هنا problème. هكا كي تحل ال bouchon تقعد تسمع في الهواء، يا يجبد يا يرد. C'est bon، هنايا كاينه canister هنا لتحت، نقدر نوريكم. ها هو كيما راكم تشوفوا، هذا هو، هذه الباطه هذه اللي راه هنا تاع البلاستيك، هذا هو ال canister. Bon، هذا يتنقى. C'est bon، نزيد نوريكم، كاين واحد اخر ثاني اللي دايرها، voilà هذا. C'est bon، هذا جماعة يجي هنا، هاي بلاصته، يجي داير كيما هكا. هاي هو هنا عنده tuyau. استنى نشوف، مش عارف نقدر نوريكم، بلاصة ضيقه شوية، اسمح لي. شوف، ها هو ال tuyau تاعه الاول، استنى نشوف نفتح لكم هذا. C'est bon، والاخر الزاوج هاره هاره كيما راكم تشوفوا، وعنده fiche، fiche تاعه، fiche تاعه. المهم راه غير هنا. المهم ها هو ال tuyau الزاوج. C'est bon، ها هذا ال tuyau، ها هو وين جاي هذا. C'est bon، هذا هو ال tuyau تاعه، ها هذا هو يعاود يدخل بابيو هنا. هذا خدمته كيفاه داير في ال réservoir لداخل، في ال réservoir هذوك les gaz تاع التبخر تاع l'essence يروحوا لل canister، ديك القابسه اللي وريتها لكم، من ثم يجي لهذا. هذا باش تعرفوا كيفاش مليح. Bon، عندكم كيفاش تيستو. الحاجة الاولى بتيستو ال fiche هي الاولى، est-ce que راها تخدم ولا ماهيش تخدم. تحكموا ال fiche، صح، دوك ندير لكم عليه فيديو باش نزيد نفهمكم bien. نروحوا لهذا قبل، هذه تنسفو. C'est bon، كي تنسف منا ومنا تلقاها مبلعه. C'est bon، كيما هذه راها مبلعه، هذه قاعدة محلولة. هذه كي جبدناها لقيناها محلولة، ما بغاش تبلع، حتى نقيناها غاية بال dégrippant، نقيناها bien ولا تتبلع. كيفاش تزيدوا تعرفوا est-ce que راها تحل وتبلع؟ هنايا ما يهمش هذا plus ولا moins ولا هذا، معليش تحكسهم. دير هنا واحد في ال moins وحطه هنايا خيط، وزيد واحد في ال plus وحطه هنايا. شو ما تقعدش غير دارك، شغل حطو ناحية حطو ناحية، تقعد تسمع شغل الطرطيق لداخل. Même لو كان par exemple كي تحط الخيطان، كي تقعد تنسف تقد تنسف، تقلع الخيط تتبلع. صحيح، كل ما تحط الخيط تفتح، كي تعاود تقلع الخيط يعاود يتبلع. لازم هذا يقعد مبلع. C'est bon جماعة، كيما هكا تعرفوا بلي راه يخدم. كيما دوك c'est bon، ما راهش يفوت. هذا كان مبلوكي، هو مفتوح، تولي تاكل لك l'essence، تدخن و même تدي لك la compression لداخل في ال réservoir. Bon، ال fiche دوك باش نفهمكم ماشي دوك ال fiche راهي دارقه. راح نجبد fiche واحدة اخرى، مش كاينه واحدة اخرى تشبه لها وراهي تاع زوج، هنا ما كانش تاع زوج. راح نديرو مثال هذه، نخدمو بهذه، الاخرى راهي متخبيه. اسمح لي شي دقيقة، نبيت وحده. اسمح لي شي دقيقة. Voilà. Bon، ال fiche تاع هذا اللي وريتها لكم canister نفسها كيما هذه. واش ديروا درك؟ هادو كي تيستوهم، c'est bon، كي تيستوهم في ال plus، ديروا واحد في ال plus، ديروا كيما نقولوا moins، حطوه في الشاصي وحطوا ال plus هنايا. تيستو بالواحد، راح يمدوا لكم كي تكون الطوموبيل كيما نقولوا طافية، دقيقة شنو نزومي لكم، كي تكون طافية ما كاش contact راح تلقاو هذا zéro وهذا zéro. Bon، كي ديروا ال contact راح تتبدل. ما تنساوش ال moins في ال métrique ديروها هنايا هكذا، هذه ديروها هنا في ال vingt، voilà هنا في ال vingt. وراهم الخيطان هذوك لقاتو، وسمحونا راهي la charge، ورانا زعما ندير لكم غير حاجة اللي باينة بتدو عليها معلومة. وهذا تاع ال plus. C'est bon، دروك هذا ال moins، هذا ال moins في ال métrique بعد ما تشعلو تخلوها في ال vingt. هذا ال moins ديروه في اي بلاصة. C'est bon، ديروه هنا، ديروه في الشاصي، ما يهمش، هذا المهم يقعد في ال moins. C'est bon، نديروه في اي بلاصة، خلوه هنايا. وهذا ال plus تقعدوا تيستو به، وراهي ال fiche هنايا. Donc انت في ال fiche واش دير؟ كي تكون طافية هذه، كي ديرها هنا راح تطلع لك zéro، كي ديرها هنا راح تطلع لك zéro. من بعد كي دير contact راح تلقى هذه 12 فولت على حسب ال batterie، 12.50. من بعد هذه راح تلقاها ما بين 3 et 5 فولت. هنا معناتها ال fiche بالضوء راه يلحق bien. هذه الحاجة الاولى اللي تفيريفيها. وكما قلت لكم هذا تاني تنيطوايا، هذا لازم ما يكونش ما قاعد مفتوح، يقعد مغلوق. c'est bon جماعه، هذا يقعد مبلع حتى ديروا له الضوء هذا باش يقعد يحل ويبلع. هذا خدمة تاع presque كيما ال injecteur يا جماعه، هذا يدير مشاكل كبار. ان شاء الله تكون المعلومة هذه تفيدكم. وهذه كملناها normalement على الله، دوك نسيوها. Pourtant لقينا هذا فيه المشكل، نقينا هذاك ال canister اللي هنا لتحت، دوك نمونطو هذا ايوا ونسيو نوضو ونشوفو على الله، ان شاء الله تصدق برك. هيا السلام عليكم. Voilà كيما راكم تشوفوا هاي لك la fiche، شاف هاي تبان منا، هاي la fiche كيما راكم تشوفوا. ها هو ال moins انا حاطينه هنايا في ال batterie، وال plus هاي هنا نتيستو بالوحده. Bon هاي جهة كيما قلت لكم فيها 3، هي تحطو مليح فيها 3.64. Bon نروحو نديرو جهة اللي مليح. شفت لي شو التليفون؟ كيما قلت لكم تلقاو فيها 12.77. هنا معناتها ال fiche راه يلحقها الضوء bien. C'est bon كيما راكم تشوفوا راهي contact ماشي طافية، لازم دير contact. كان ديرها طافية تلقاهم في زوز zéro. C'est bon هكذا نتستو ال fiche. نحي نحي c'est خلاص. دوك نبلاصو لها صوالحها ونوضو نشوفو على الله. ما تنساوش تبارطاجونا la page الله يحفظكم. كاين شحال من واحد راه يحوس على la page وما عندوش كيفاش يكونتاكتيني، يعني الا بغيتو تبارطاجونا la page برك الله يحفظكم. هيا السلام عليكم، ان شاء الله تفيدكم المعلومة برك.